السلام عليكم اصدقاء، اليوم رجعنا لكم مقطع جديد واسطوري من لعبة ماينكرافت. اليوم شغلات معلومات ما تعرفوها في ماينكرافت ابدا ابدا. اول مرحلة راح نبدي. اولا، كثير من الناس ما يعرفون يحولون creative. هاي اول علامة، هاي شباب. والمعلومة الثانية، انتظروا شباب، المعلومة الثانية اذا نزلت اذا هنا تقدر تتحكم باي شيء، التحكم مالتك وتقدر تخفيه، تقدر. هسه انا ما اريد اخفي كل شيء بالتحكم مالتي. هنا اكفوا شباب، هنا المنظور يقول لك شباب، المنظور هنا. هسه انا راح ابعد المنظور، هذا المنظور، ركزوا وياي بالفيديو. شوفوا المنظور ايش قد صار بعيد شباب، المنظور صار بعيد يا ابو، راح اوقع راح اوقع. حمزة انا محاول creative، المنظور صار بعيد. شوف شوف، حتى ستيف سويت skin حقيقي شباب، واني لازم ارجع. اولا لازم احنا نرجع، اذا تريد تقربه ترجع الان لحد هنا. شو شو صار قريب يا ابويا يا ابويا. نريد هذا الان شباب، هذا بيت الجديد هسه باني قاعد ابني بيه، وهذاك بيتي القديم اريد اعطيه صديقي. هسه شباب خلينا نرجع شنو يا شباب، صح منه. شباب نرجع الحق هنا لحد 80%، 80 هنا، ها هي 80. شوف هذا صار زين، شوف خلينا نشوفه زين عليه. شوف ايه هذا زين. ايه. والمعلومة الرابعة، تدخل هنا صوت اللعبة، إذا تريدون تعلوه هيجي تخلوه 100 من 100. شوف صار هسه راح افتح هذا الباب. ليش شفت واحد يا شباب؟ شوف صار بي صوت. هسه راح الصم الصوت شباب. هسه تخلوه 0% شباب. هاي شوف هسه راح افتح الباب وشوفوا قدامكم، شوف اكو صوت. كسر ال grass راح شباب، اكو صوت grass؟ ماكو صوت. هاي المعلومة هسه انا اريد اعلم هذا مو حلو الصامت شباب، راح اخليه، انا مخليه كنت 30، اريد 30، 30 شباب. شوف بدا يسمع الصوت مال ال grass، بديتوا تسمعون صوت ال grass. هسه شباب المعلومة رقم شباب، هذا المكان هذا اذا ما تفعله شباب، هذا يعني ما راح تصير عندك البلوكات بهذا الشكل. لاحظوا شباب، لاحظوا، شوف اكو مربع حول البلوكي. اذا هذا هسه اذا انا راح الغي ال mob، الغي، لا غلط، مو هذا ال mob، مو هذا شباب، عفوا هذا، لا مو هو، من هو غلط شوي شباب، غلطت، لازم نرجعه. شوفوا الجوا هذا، هذا انا قاعد اقصد عليه، هذا ابل اوف اور، هذا هو اللي يسوي البلوكات ما تطلع حرف عليه، تطلع بياضة، بتصير بياض البلوك، ما تطلع مربع حول البلوك. هسه انا ما اريده، اريد اطلع مربع حول البلوك. نرجع واخر هذا، ابقي احذف هذا اصلا من الوجود، احذفه. شوف صار عندنا مربع حول البلوك. المعلومة الرابعة، اذا بس تكفوا، المعلومة الرابعة شباب، اذا جبت بلوكة مثل خشب، جبت خشب، بدل ما انت تمشي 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 وهنا تشفت، اكفوا شباب اكفوا، هنا تشفت وهيك وتصير خبصة، ولازم هذا تخلي البلوكات بهاي الطريقة، ومرات تخطأ وتوقع. ما نريد هاي السالفة شباب. اولا شوف تخلون ام هيك وتدوسون شباب. شوف اذا يمشي شباب، شوف شباب، شوف هيك بس بالهوا، خلي البلوكات بالهوا وهو يصير. شوف غلط هاي، كسر كسر كسر. اي شوفوا شباب شلون صار طريق بدون ما اسوي. شباب، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، لان ما باقي شي ندخل الى 1000 مشترك. و like واشتراك ومع السلامة، ننتقلكم من مقطع جديد. peace.